شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم كرور كشخه من قناة كرور كشخه. جيناكم باشياء مستحيل تعرفوا عن لعبه ماينكرافت، وشوفوا الاشياء شنو، شوفوا الاشياء شنو يا حبيبي، شوفوا الاشياء شنو فوق. وستوني نشرت الحلقة الأولى مال الانفجار الأول، والثانية سوني سويتها، وهاي مو الثالثة، يعني هي مال الانفجار الأول. وشباب ايش صار في الجاع؟ كلها ما خليت، كلها 12 طابوقة، 13 طابوقة TNT. يلا شباب، خلونا نشوفكم شنو هذا الاشياء اللي ما حد ما يعرفها عن ماينكرافت يا حبيبي. شباب، القاكم بعد الفاصل، راح اجيكم، لا تزعلون. شباب، رجعنا لكم. باعوا شنو الاشياء ما تعرفها. جيب هاي، خلي TNT واحد، جيب من هذا الصندوق، الصندوق او الصندوق، وفتحه، انفجر. روح قدامكم، راح اسويها مرة قدامكم عنود، لا تقولون كذاب. الصندوق فارغ. والقاكم بعد الفاصل ورا هذا، شوفوا شنو الاخ. شباب، رجعنا لكم. تقدرون تصنعون، لا تصنعون، باعوا هذا الشي، جيب هيجي هذا TNT، فد خلي له 5 6، يعني شد بحالك شد ما تريد، وجيب ماء او موية، نفس الشي هيجي، خلوه ينزل هيجي. شباب، خلوه يصير، وجيب الولاعة وشعل، شو يصير؟ باو اشتعل، باو المي ضل. شباب، شفتوا شلون ضل؟ ماكو. باو شلون صار مربع كنا يعني. والقاكم بعد الفاصل ولا هاي. شباب، رجعنا لكم. باعوا الشي الثاني شلون يعني، او الثالث، شلون تصنع هذا خشب. تدرون شلون؟ لازم اول ما تجيب كتلة حديد يا حبيبي، كتلات يجي، لا، خلي لك 5 6 شقد ما تريد، خلي فراغ 1 2 3 3، وابني هنا الأخ، سوي نفس الطول هي وياها، يعني تسوي يعني ها هيجي راح تصير. وجيب موية ذبلك هنا شوية، أو لا لا لا، هاي هنا أنا غلط. جيب كتلة حديد، وينها؟ ذبلك هنا مو، أو لا لا. شباب آسف، لا خربط، تدرون يعني. وتجيب هنا حمام بركانية، وش يسموها عندكم؟ لو تنزل بعض صحن الصناعة لكم يجوا تكسر، تاخذ يا حبيبي. بعض شباب، يعني شي يصير قدامكم، يصنع لك مو بس هاي، تقدر هيك تسوي. انا اقول هاي طريقة انه، بس انا اعطيكم هاي يعني لان سهل. تدرون وصلنا لنهاية الحلقة. اذا عجبك like، واذا ما عجبك dislike، ومع السلامة، bye حبايب.